عارف ليه البيوت عندنا في مصر دلوقتي طويله وتحولت لعماير بادوار كتير؟ تعال اما اقولك، بس الاول ننزل بالانتو. ليه بقى يا عزيزي مصر اغلبيتها بقت ابراج عاليه؟ ليه يعني يا ابو العريف؟ لا ده انا بسالك بجد، عن نفسي فعلا ما اعرفش. هل عشان المساحه عندنا مثلا صغيره فبنحاول نستوعب الكثافه السكانيه العاليه اللي عندنا على قد ما نقدر؟ اكيد لا، يعني ده اللي كان بيعدي علينا زمان كان بيحتلنا من كتر ما هو طمعان في الارض بتاعتنا من كتر مميزاتها. مصر مساحتها 1,000,000 كيلو متر مربع، المساحه المتعمره منها ما تعديش 7%، اللي هي الشريط الضيق اللي حوالين الدلتا والنيل. على النقيض بقى الناحيه الثانيه عندك 93% من مساحه مصر صحراء مش مأهوله بالسكان ولا مستغله عمرانيا اصلا. طب هل مثلا الموضوع ليه علاقه بظروف مصر المناخيه وبيساعد على ان التهويه تبقى كويسه؟ ده استحاله، عشان اساسا التهويه بتبقى اسهل بكتير واحسن في البيوت القصيره اللي اخرها دورين، عشان وقتها بتقدر توفر جنينه في البيت او زي ما بنقول عليها بالبلدي الفرندا او الحوش، اللي المعماري الشاطر بيقدر يستغلها كوحده تبريد طبيعي لو كان بتخطيط صح في مكان مناسب. باعتبار ان الرياح في فصل الصيف اللي هو معظم السنه في مصر جايه من اتجاه الشمال الغربي، فوقتها بنقدر نستفاد منها في التهويه. وغير كل ده كمان الحراره بتبقى اقل اصلا في الادوار الارضيه مقارنه بالادوار الاعلى. ولو حد متابع الوسط المعماري الفتره الاخيره هيلاحظ ان في اتجاه في المعماري البيئي عشان نرجع للبيوت القصيره اللي اخرها دورين بالكتير اصلا. هتروح يمين ولا شمال في موضوع زي ده هتلاقي في الاخر مفيش اي سبب منطقي للعمارات العاليه عندنا في مصر. العمارات ممكن استوعب فكرتها في اماكن حيويه قوي وفيها كثافه سكانيه عاليه بزياده زي القاهره او الجيزه مثلا، انما اغلبيه الجزء المتعمر حتى في القرى يكون عمارات، ده شيء مش مفهوم بالنسبه لي. دلوقتي في حلول بدات من يجي 15 سنه على ارض الواقع بان الدوله بتحاول تعمر المناطق الصحراويه زي مشروع العاصمه الاداريه الجديده وتوشكي والدلتا الجديده ومدن الجيل الرابع وغيرهم من المشاريع. بس وقتها في مشكله ثانيه ظهرت للنور، وهو ان نقل السكان المناطق دي مش سهل باي شكل من الاشكال بسبب الظروف الاقتصاديه وارتفاع اسعار الوحدات السكنيه. مع الوقت هيبان اذا كانت المشكله دي هتتحل ولا لا، ودلوقتي جه دورك انك تشاركنا رايك وتقول لنا تحت في الكومنتس ايه الحلول اللي ممكن الدوله تعملها عشان تحل المشكله دي، وقول لنا برضو توقعك اذا كانت الدوله هتقدر فعلا تعمر المساحه دي كلها وتستغلها ولا الوضع هيفضل زي ما هو. ولو الحلقه عجبتك ما تنساش تدعمنا بلايك وشير وفولو وسبسكرايب وكل الحاجات الحلوه دي عشان نكمل في المحتوى بتاعنا، واكتبوا لنا برضو تحت في الكومنتس عاوزين تشوفوا ايه الحلقات الجايه. وبكده اقدر اقول لكم سي يو في الحلقه الجايه.